ومرحبا بكم على شين يوتيوب LVA أكاديمي. LVA أكاديمي قناة تعليمية خاصة بجميع المستويات من 7 أساسي للبكالوريا في مختلف الشعب، وين تلقاو ملخصات دروس، تلقاو دي سيري بالكوريكسيون بيان ديتايي متاعهم، تلقاو زادا دي زيكزامبل دو دوفوار دو كونترول اي دي زيكزامبل دو دوفوار دو سانتيز. داكوغ دونك ما تنسيوش باش تعملوا طلع علينا lvaacademy.com تشوفوا مستجداتنا. كل جمعة عنا دي دوكيومون جدد دونك في مختلف الشعب كما قلت لكم، من 7 أساسي للبكالوريا في 8 مواد مختلفة اللي هما الرياضيات، علوم فيزيائية، العلوم التجريبية، العربية والفرنسية والإنجليزية، تربية تكنولوجية وعلوم الإعلامية. دونك ما تنسوش باش تزوروا كما قلت لكم الموقع متاعنا، زيد تتمتعوا بالملخصات متاع الدروس، تتمتعوا بدي سيري بالكوريكسيون بيان ديتايي متاعهم، وتتمتعوا بالدوفوار دو كونترول اي دو دوفوار دو سانتيز. داكوغ دونك قبل ما نبداو ما تنسوش باش تزوروا شين يوتيوب LVA أكاديمي متاعنا اللي انتم موجودين فيها توا. ما تنسوش باش تضغطوا على زر سابوني اللي هو هذايا، تفعلوه باش كل وين نهبطوا دي فيديو جدد يوصلكم نوتيفيكاسيون، وقتها تحلوها وتتبعوا معنا الكور متاعكم والا كوريكسيون دون سيري والا. داكوغ دونك قبل ما نبداو كيف قلت لكم ما تنسوش تشتركوا في القناه، تعملوا جيم على الفيديو، تبارطاجيوه مع اصحابكم باش تعم الفايده. نبداو مع بعضنا اليوم باش نشوفوا درس pour 9e année pilote, l'influence de la concentration sur la conductibilité électrique d'une solution électrolytique. سبق شفنا درس solution électrolytique وشنو معناها. اليوم باش نشوفوا l'influence de la concentration، التركيز متاع السوليوشن متاعنا على الكوندكتيبيليتي الكتريك متاع السوليوشن الكتروليتيك اللي عنا. داكوغ نبداو مع بعضنا. اول حاجه باش نعملوا ان بتي رابيل شنو هي سوليوشن الكتروليتيك. كما سبق وشفنا في درس سوليوشن الكتروليتيك لا ديفينيسيون: toute solution aqueuse qui conduit le courant électrique معناها تقود التيار الكهربائي mieux que l'eau pure، خير من l'eau pure، راهي تتسمى solution électrolytique. ديما نعاود نذكركم شنو معناها solution aqueuse. solution aqueuse معناها السولفون فيها هو الماء. واضح؟ donc toute solution aqueuse qui conduit le courant électrique mieux que l'eau pure est qualifiée de la solution électrolytique. هذه définition متاعنا متاع solution électrolytique. توا باش نشوفوا l'influence متاع الكونسنتراسيون متاع السوليوشن هذيا الالكتروليتيك متاعنا على الكوندكتيبيليتي متاعها. شوفوا مع بعض. اول حاجه كما عاودناكم شوفوا اكسبيريونس. دونك خدينا الماتريال متاعنا كما موجود في الفيغور 1، خدينا جينيراتور دو تونسيون كونتينيو، خدينا ان انتربتور، خدينا ان بيشير، خدينا دو الكترود اون غرافيت، ان اجيتاتور معناه محرك، اون سباتول باش نحركوا بها كالمغرفه، ان امبيرمتر، دي فيل دو كونيكسيون. داكوغ وخدينا دي سوليوشن اللي هما لو بور اللي هو لو ديستيلي، خدينا دو سيل دو كويزين، خدينا سولفات دو كويفر، خدينا النيترات دو بوتاسيوم en poudre. Je réalise le circuit serré formé par le générateur. Donc كما تشوفوا générateur avec الازرق، l'interrupteur et l'électrolyseur. formé l'électrolyseur من شنو يتكون من بيشير et deux électrodes كما موضح في الفيغور نيميرو 1. نتعداو مع بعضنا. شنو عملنا لهنا؟ عبينا البيشير متاعنا امواتي افيك دو لو ديستيلي، عبينا البيشير متاعنا للنصف متاعو بالماء المقطر. l'ampermètre indique évidemment le passage d'un courant d'intensité E0 très faible. كما سبق وشفنا في الدرس لي الكتروليت اللي لو بور يعدي الكورون لكن très faible. d'accord donc l'ampermètre يعطينا une intensité de courant يعطينا يقرانا intensité E0 لكنها très faible. d'accord كما في الفيغور 2 حطينا لو بور، امبيرمتر، انتربتور وجينيراتور، وقسنا l'intensité de courant نلقاوها très faible. باهي حلينا السيركوي متاعنا. Puis avec la spatule, j'ajoute à la quantité d'eau pure de l'électrolyseur une pincée de sel de cuisine.
حليت الانتربتور متاعي مشيت لك البيشير اللي فيه لو بور حطيت اون بانسي دو سيل دو كويزين وشديت السباتول متاعي وحركتها داكوغ que je dessous par agitation en fermant par la suite le circuit ورجعت سكرت السيركوي وشفت l'ampermeter شنو باش يعطيني donc شنو لقينا l'ampermeter indique évidemment le passage d'un courant d'intensité I1 nettement supérieur à I0 donc solution متاعي اللي ذوبت فيها الملح عطاتني l'ampermeter قال لي راهو indique évidemment le passage d'un courant d'intensité I0 قال l'ampermeter عطاني une valeur نتاع I أكبر من I0 اللي هي عطاها لي مع لو بور باهي كيما ما وضح في الفيجور 3 داكوغ دونك لو بور حلينا فيه شوية ملح وشفنا اللي الانتنسيتي دو كورون تبدلت وولات أكبر من I0 اللي عطاهونا لو بور وحده باهي j'ouvre de nouveau le circuit et j'ajoute à la solution contenue dans l'électrolyseur une autre pincée de sel شنو عملت أنا لهنا مرة الأولى حليت وزدت شوية ملح بعد سكرت وقست الانتنسيتي نلقاها أكبر من I0 متاع الماء لو بور وحده تو شنو عملت عاودت حليت وزدت في لا كونتيتي دو سيل معناه زدت في لاماس دو سوليتي هكا ولا لا ركزوا في هذايا بالكتاب باش من بعد نستنتجوا دونك انا لهنا زدت في الماس دو سوليتي شنو لاحظت دونك ابري اجيتاسيون بالطبيعه زدت حليت شويه الملح اللي زدتهم Je ferme le circuit, l'ampermeter indique alors le passage d'un courant d'intensité, ركزوا بالكتاب I2 supérieur à I1. Donc, l'intensité جديدة اللي عطتها لي solution à cause de sel اللي زدت فيها كمية الملح لهنا أكبر من الانتنسيتي اللي عطتها لي البانسي دو سيل الأولى أكاهاو. دونك انا زدت في الماس دو سوليتي دونك اش معناه زدت الكونسنتر انا تو كي نحط كيس ملح ونحط فيه مغرفه ملح باهي ونذوقه نلقاه مالح هكا ولا كي نزيد انا مغرفه ملح اخرى ما بدلتش الفوليوم نفس الفوليوم هذاك شنو باش يولي الكيس السوليوشن اللي في الكيس باش تولي املح هكا ولا لا املح معناه الكونسنتراسيون نتاعها زادت مع ولهنا شنو قال لي l'ampermeter indique alors le passage d'un courant d'intensité I2 supérieur à I1 I2 أكبر من I1 معناها الباساج متاع الكورون زاد داكوغ l'intensité de courant زادت بزيادة الكونسنتراسيون دونك هاني لقيت الاستنتاج متاعي نكمل Je rince le bécher et je le remplis de nouveau à moitié d'eau distillée توا انا باش نبدل من سوليوشن لسوليوشن لازمني نغسل البشير متاعي ونعبي شطرو بلو ديستيلي ومن بعد باش نعاود لي ميم اكسبيريونس مي اون يوتيليزون مره الاولى سلفات دو كويفر نبدا نحط كونتيتي ونزيد فيها ونشوف l'intensité de courant comment elle varie et je note les observations que je fais à toutes les étapes. Je rince le bécher et je le remplis de nouveau بعد ما نكمل بالسلفات دو كويفر باش نستعمل البيكرومات دو بوتاسيوم ونعاود دونك دو ميم مانيير اللي شفتوا اللي عملته مع الملح بالضبط داكوغ اشنو باش نلاحظ دونك en augmentant la quantité de soluté sans changement de volume وقت اللي نطلع في الكونتيتي دو سوليتي اللي هو مثلا في الاكزامبل الاولاني الملح نتاعنا كي طلعنا في الكونتيتي دو سوليتي sans changement de volume شنو صار on sait que la concentration de la solution augmente انا كي نطلع في الكونتيتي دو سوليتي راهي الكونسنتراسيون تطلع شنو ينجر عنها donc par conséquent l'augmentation progressive de l'intensité de courant est due à l'augmentation de la concentration de la solution électrolytique étudiée l'augmentation progressive de l'intensité de courant est due à شنو انا شنو عملت باش الانتنسيتي دو كورون قاعده تزيد لي كل مره انا قاعده نزيد في الماس دو سوليتي معناها قاعده نزيد في الكونسنتراسيون نتاع السوليوشن هكا ولا لا donc est due à l'augmentation de la concentration de la solution électrolytique étudiée واضح كملوا مع بعضنا Donc, en d'autres termes, la conductibilité électrique d'une solution électrolytique augmente avec sa concentration. وهذه هي الاستنتاج اللي نحبين نوصلوا له. Donc,
قد ما تطلع الكونسنتراسيون تاع السوليسيون الكتروليتيك نتاعي، قد ما تطلع الكوندكتيبيليتي الكتريك نتاعها، قد ما تطلع l'intensité de courant. D'accord, donc هذا الاستنتاج نتاعنا اللي وصلنا له. La conductibilité électrique d'une solution électrolytique augmente avec sa concentration. نكملوا باستنتاج نتاعنا. Donc la conductibilité électrique d'une solution électrolytique dépend de sa concentration. معناها الكوندكتيبيليتي راهي dépend de la concentration. كي تتبدل الكونسنتراسيون تتبدل الكوندكتيبيليتي. Elle est d'autant plus importante que la concentration est plus grande. قد ما الكونسنتراسيون ماشيه وتكبر قد ما الكوندكتيبيليتي الكتريك تمشي وتكبر. اي انفيرسمون. اش معناها اي انفيرسمون؟ معناها قد ما الكونسنتراسيون تمشي وتطيح قد ما الكوندكتيبيليتي الكتريك تمشي وتطيح. هذا شنو معناها؟ Une solution, la conductibilité électrique d'une solution électrolytique dépend de sa concentration. Elle est d'autant plus importante que la concentration est plus grande et inversement. إن شاء الله يكون واضح الدرس متاعنا متاع اليوم. ما تنسوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديدنا، واستنونا في الفيديوهات القادمة. باي باي.